يا مساء الورد والفل والياسمين على احلى واغلى متابعين. صباحكم كله تفاؤل وامل وراحه بال وجبر خواطر لو بتشوفوني بالنهار. تعالوا نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اول حاجه يا بنات تعالوا نشوف كده مشتريات النهارده ونكمل بقيه الفيديو. تعالوا بقى يا بنات اوريكم النهارده المشتريات اللي انا جبتها، وهقول لكم بقى المشتريات دي ضروريه جدا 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 يا بنات. عايزه اقول لكم حاجات مش هتكلفني كتير، بس هتغنيني عن ان انا يعني يبقى عندي الفريزر فاضي، التلاجة فاضيه، محتاجه حاجات كده اخزنها وافرزها، وفي نفس الوقت حاجات اعمل بيها اكله في وسط الاسبوع ما تكونش مكلفه قوي قوي يا بنات. طيب اول حاجه انا جبت ملوخيه. الملوخيه يا بنات عامله ده كده نص كيلو عامل 7 جنيه. تمام، النص كيلو ده يا بنات عامل 7 جنيه. ما شاء الله ملوخيه بلدي حلوه قوي قوي يا بنات. وانا برضو يعني مش بجيب الملوخيه كتير، بجيبها كده كل ما نشتاق لها من فتره للتانيه. عايزه اقول لكم اللهم بارك جميله، وكميتها بصوا ما شاء الله نص كيلو هيرمي معايا وهيعمل معايا. ممكن نعمل جنبها بقى طبق بتنجان مخلل كده، وخلاص اكله بالعيش وهتبقى جميله جدا. لو عندك بقى وراك ممكن تبتدي تتبليها وتشويها لو انت حابه جنبها وراك مشويه. لو حابه تسلقيها وتحمريها جنبها وترشي عليها فلفل اسمر وملح تبقى برضو حلوه قوي قوي. لو انت حابه تعمليها كده جنبها طبق بتنجان مخلل، رز بشعريه او رز ابيض، برضو هتبقى حلوه قوي قوي يا بنات. ده اول حاجه. الملوخيه دي نص كيلو عامله 7 جنيه. جبت كمان يا بنات ليمون. الليمون عامل 20، جبت ربع ب5 جنيه. بصوا يا بنات ما شاء الله جميل جدا. الليمونه كده عامله زي البرتقانيه والله يعني بجد والله الليمونه جميله قوي قوي اللهم بارك. ومليانه ميه. انا عندي ليمون بس جبت كماله كده عشان احتاجه دلوقتي في تخليل الزيتون معايا. طيب جبت كمان يا بنات الباميه. كان بيقول الباميه ال3 كيلو ب100 جنيه. فانا وقفت بصراحه عجبتني شكلها، قلت له بلاش الكبيره قوي اللي فيها دي، بس هو برضه حط من الكبيره، بس انا بنات عادي بقطعها نصين بتقضي وبتبقى جميله جدا جدا. وانا بحب الباميه اللي هي محمره دي شويه، مش خضره بس، يعني فيها حمار كده شويه، بتبقى حلوه قوي قوي وطعمها كمان جميل قوي يا بنات. وبالنسبه لي الباميه اساسي في اي يعني شهر كده لازم باميه لازم باميه. ممكن كل اسبوعين كده باميه، حتى لو مش هنعمل معاها لحمه ولا فراخ ولا حاجه، لازم نعمل طبق باميه حلو كده، جنبه شويه رز بشعريه، جنبه طبق بتنجان مخلل او شويه ترشي او مخلل لو عندك، هيبقى حلو قوي قوي. عايزه اقول لكم يا بنات الباميه في السوق كله ب40 وب37. انا ده ادهاني او كان بيبيعها عموما ال3 كيلو، بس هتاخدي 3 كيلو مش اقل من كده. ال3 كيلو يا بنات عاملين 100 جنيه. فانا بصراحه قلت اجيب واشيلها لرمضان، اخزن بقى، ابدا اخزن لرمضان. انا عندي يا بنات 3 اكياس باميه، كنت موريهم لكم في فيديو التفريزات، او ان انا الفيديو اللي انا بطلع فيه واجرد الفريزر عشان اشوف ايه التفريزات اللي عندي. عايزه اقول لكم يا بنات الباميه عندي 3 اكياس بس. ماليش دعوه بالباميه الويكا، انا بتكلم على الباميه العاديه خالص اللي احنا بنعملها بصلصه. تمام. فقلت لا محتاجه اجيب باميه واعملها واشيلها، فهنعملها مع بعض دلوقتي واوريكم طريقتي في شيلها، وسهله قوي قوي قوي، وانا مش بسلقها ولا بعمل اي حاجه فيها، وناس كتير متابعاني شافوني عملتها ازاي. طيب جبت كمان يا بنات الزيتون، وده الزيتون التفاحي. عايزه اقول لكم الزيتون اللي خللته معاكم عند ماما اتاكل اكل كده يا بنات، ما شاء الله الف هنا والله بجد جميل قوي قوي. ده الزيتون التفاحي يا بنات، ده عامل 90 جنيه. الزيتون التفاحي ده يا بنات عامل 90 جنيه، فانا قلت له هات لي بالمية. تمام، يعني هو كده يعتبر كيلو، يعني هنقول بقى ان بالمية العشرة دي ما زودتش كتير، فده يعتبر كده كيلو. هنخلله مع بعض دلوقتي. وعايزه اقول لكم يقعد معاكي رمضان لو عايزه تجيبي، والحقي تجيبي لو هتخلي زيتون من دلوقتي، لان الزيتون التفاحي يا بنات بدا يختفي خلاص، ما بقاش فيه غير الزيتون العزيزي. والعزيزي ده يا بنات نصيحه بياخد وقت قوي قوي في السوى، وبيطول جدا، وممكن يقعد معاكي سنه ويبقى ممرر برضه. طيب جبت كمان كيس ملح. قلت بقى احتاجه دلوقتي كمالة عشان انا عندي ملح بس احتاجه للتخليل كمالة، وانا مش بخلل بملح كتير. هوريكم دلوقتي طريقتي في الزيتون، واتحداكي لو عملتيها مش هتبطلي تعمليها تاني. طيب بصوا يا بنات جبت كمان بطرمانين. ده البطرمان كده الاولاني ما شاء الله شكله حلو قوي قوي يا بنات، عاجبني قوي. ده قلت بقى احط فيه الزيتون. بصوا حجمه عامل 10 جنيه يا بنات. البطرمان ده عامل 10 جنيه. جبت 2 قلت ينفعوني قوي قوي برضو، بحيث ان انا احط فيهم الزيتون، احط فيهم خيار، احط فيهم اي مخللات عايزه اعملها، هتبقى حلوه قوي قوي. اللفت برضو هيطلع اليومين الجايين، خلاص لسه ما نزلش عندنا السوق، هنعمله مع بعض ان شاء الله اول ما يطلع. وتعالوا بقى نبدا كده الفيديو بتاعنا. ما تنسنيش بقى بدعوة حلوة من قلبك كده، وما تنسيش لايك حلو لاختك. شجعوني يا بنات بالله عليكم، اول ما الفيديو ينزل تحطوا اللايكات. اللايكات دي بتشجعني قوي قوي، بتخلي الفيديو يتشاف اكتر واكتر.
طيب اول حاجه يا بنات كده عملت بقى ايه بعد ما جيت من السوق على طول. انا الصبح عملت شاي بلبن وبسكوت وفطرت كده حاجه بسيطه، ونزلت رحت جبت الحاجات كده اللي انا محتاجاها. تمام. وطلعت بقى قلت افطر اي حاجه بسيطه كده، يعني اي حاجه كده خفيفه على بال ما اقرر هعمل غدا ايه. وقلت كده جنب بقى الفطار عملت كده، كان عندي باتيه وحطيت بقى فيها لانشون كده. طبعا انا ما باكلش اللانشون كتير، ولما يعني نفسي بتهفني عليه. تمام. باكل الجبنه الرومي، جبنه نستون، كل انواع الجبن، بس انا ما كانش يعني عندي جبنه نستون، كان عندي جبنه رومي. فقلت اكل منها، رجعت قلت لا انا هعمل لانشون بقى وخلاص، وافطر اي حاجه وخلاص. قشرت جنبها كده برتقان وكمان موز. كان عندي ومصوره لكم ان شاء الله، ممكن ينزل لكم الفيديو الجاي، الفيديو اللي هو شاريه فيه مشتريات الموز والبرتقان وبعض الحاجات للولاد كده. ان شاء الله باذن الله احاول كده امنتجه واظبطه وانزله لكم مع تكمله فيديو جاي ان شاء الله. تمام. فيا بنات كده عملت حاجة بسيطة وقلت افطر وهاكل بقى كده وابتدي بقى الشغل التقيل. يعني قلت حاجة بسيطة كده قبل ما ابتدي بقى اعمل البامية، لان البامية زي ما قلت لكم 3 كيلو فهتاخد وقت معايا. يعني انا قعدت فيها مثلا ساعة ونص بعملها، حرفيا والله يا بنات زي ما بقول لكم ساعة ونص بعمل البامية. بس بالنسبة لي اولا سعرها حلو قوي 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 يا بنات. تاني حاجه يعني خلاص بقى، يعني اللي هو عارفين روايح رمضان، عارفين الروايح الحلوه اللي بتبقى في الشوارع اللي ملياها دي بقى احلى روايح انا بحب اشرب معاها. تمام. فبالنسبه لي خلاص بقى رمضان مش باقي عليه كتير يا بنات. انا بحب بصراحه ان انا اجيب حاجه في حاجه، ده بيوفر عليا مجهود وفلوس وحاجات كتير قوي قوي. لما انزل واجيب كل حاجه مره واحده او اجيب قبل رمضان على طول، صدقوني بنتعب، بنتعب يا بنات حرفيا. طيب بصوا بقى شكل الاكل تحفه. قطعت كده موزايه وخدت كام فص برتقان جنب الاكل، وده كده شويه بيبسي كانوا عندي كده بقيت ازازه يعني، فحطيت شويه منهم بس. وده كان الفطار بتاعي بقى. تعالوا بقى نخش على التقيل ونبتدي نغسل الزيتون، وهقول لكم بقى تخليل الزيتون بيبقى ازاي بكل تركاته ومن غير صعوبه يا بنات، وسهله قوي قوي مفيهوش اي حاجه. اول حاجه اغسلي الزيتون حلو قوي قوي، ده اهم حاجه، تغسليه مره واتنين وتلاته، بحيث لو في مراره، لو ترابه حاجه بتاع مكان في السوق، تبتدي بقى ان انت تغسليه حلو قوي قوي. خلاص بصفيه من الميه كويس جدا، وبحضر له بقى التحبيشه بتاعته او التتبيله بتاعته او الميه اللي بتبقى حاطين فيها التوابل بتاعته. زيتون يا بنات ده نوعه زيتون تفاحي. تمام. انا قلت لكم طبعا في الفيديو وانا بعرفكم، قلت لكم ان ده زيتون تفاحي. والتفاحي يا بنات احلى نوع زيتون ممكن تاكليه، وبيستوي اسرع من الزيتون العزيزي. وانا بالنسبه لي جربت التتبيله بتاعته او جربت التحبيشه بتاعته وعملتها له، وعملته معاكم من شهرين كده وخلص. والله عايزه اقول لكم ما عادش عندنا، خلص ما شاء الله اللهم بارك، كان بيسحب على طول. كان عند مامتي وعندي وعمالين نسحب فيه. طيب بصوا بقى انا جبت 3 ليمونات كبار كده، انتوا شايفين الليمون ما شاء الله عامل ازاي. الزيتون بيحب الليمون، اخوات كده صحاب. جبت يا بنات نص كوبايه ملح، وما كتريش الملح قوي، ده كيلو زيتون عليه نص كوبايه ملح. 3 ليمونات كبار كده حلوين. وبحب بقى احط التركايه دي حلوه قوي قوي، هريسه شطه. طبعا هريسه الشطه انا كنت عاملاها معاكم قبل كده في فيديو، فانا محتفظه بيها طبعا، جزء في التلاجة وجزء في الفريزر. وبحب احطها بقى في اي تخليل، في اي بقى حاجه، اي حاجه ممكن احطها في يعني التغذيه بتاعه المحشي عادي جدا، بتبقى طعمها حلو قوي قوي وبتخليه كده سبايسي وجميل قوي قوي. وعصرت بقى ال3 ليمونات يا بنات، وقلبت بقى الملح بالليمون، ما بحطش خل. الزيتون ما بحطش عليه خل. يبقى كده نص كوبايه من الملح، عليها معلقه كبيره من هريسه الشطه، عليها 3 ليمونات كبار. وبقلبهم بقى في ميه دافيه، يعني الميه دي يا بنات سبتها تغلي على البوتاجاز، واول ما هديت ودفيت كده خدتها استخدمتها. هاخد بقى كده، كان عندي جزر في الفريزر، وده بقى بصوا يا بنات الحاجه اللي بقول لكم عليها ان احنا بنحتاجها لما بنبقى شايلين حاجات في الفريزر، بنحتاجها قوي قوي ان احنا نستخدمها في وقت من الاوقات. فبالنسبه لي يعني الزيتون كده انا هخلله، عندي الجزر مبشور وجاهز، مش لسه هبشر جزر، لا الجزر مبشور وجاهز. خدت شويه كده منه، هحطه كده على الزيتون واقلبه حلو قوي قوي مع بعضه. جيب بقى يا بنات البطرمانات اللي انا شارياها، وعايزه اقول لكم البطرمانات دي عجباني قوي، كيوته كده في نفسها واموره. عايزه اقول لكم بحب انا الحاجات الكيوت دي، شكلها تحفه قوي قوي. ورخيصه جدا ب10 جنيه. وببتدي بقى ان انا اغسلها من جوه، اعقمها كده بالخل واسيبها لما تنزل كل الميه اللي جواها عشان ما تبوظش معايا المخلل بتاعي. وابتدي اعبي فيها المخلل. عبيتهم على بطرمانين، كانوا محتاجين شويه، يعني البطرمانات كانت تشيل شويه كمان من الزيتون، بس انا استكفيت بالكميه دي. وان شاء الله باذن الله اجيب تاني واخلل واخليه رمضان باذن الله ان شاء الله. وحطيت بقى قرون فلفل سبايسي كده، بس ما قطعتهاش ولا حتى شقتها ولا اي حاجه، حطيتها زي ما هي كده. وهنزل عليها بقى الميه اللي احنا عملناها له دي، او التحبيشه بتاعته اللي احنا عملناها له.
وكلموني عن الجمال بقى، والله العظيم شكله يا بنات يفتح النفس قوي قوي قوي. حقيقي بجد شكله حلو قوي قوي، وعن تجربة مش هيبقى ممرر معاكي. مش هو بيقعد شهر يا بنات. انا بالنسبه لي في ناس تقول لك بقعده اسبوعين ثلاثه، لا انا بقعده شهر واكل منه بعدها. تاكلي منه بقى بتلاقي شويه زيتون كده مخللين، اللي هم بجد على اصوله. ما شاء الله اللهم بارك. شكله بص الزيتونيه التفاحي ده يا بنات بيبقى يعني كبير كده ما شاء الله، وفيه الرمى كده او يعني ما شاء الله حلو كميته كويسه. فانا بالنسبه لي حلو قوي قوي. احط بقى حوالي معلقه زيت كده على وش كل بطرمان فيهم عشان ما يعملش معايا عفونه او يبوظ او حاجه. الزيت يا بنات بيحفظ اي مخلل. طب الخيار ما بحطش ليه على وشه؟ لان الخيار يعني انا جايبه كيلو 2 كيلو بيستووا معانا في يومين بناكله على طول، يعني اللي هو بنسحب منه في الغدا في الفطار في العشاء. فاللي هو ما بيقعدش معايا ان انا مثلا عايزه احفظه. انما الزيتون هياخد سوا جامد، وهيقعد شهر مقفول عليه ومحفوظ وهيستوي. فاللي هو عشان ما يعملش عفونه او معانا يعمل بكتيريا على الوش، لازم نحفظه بشويه زيت صغيرين. جبت بقى الباميه بتاعتي الاموره برضو العسوله دي. الباميه دي بلدي يا بنات ما شاء الله اللهم بارك. خطيره والله يا بنات، جميله قوي قوي قوي. عايزه اقول لكم ما رميتش منها واحده. حرفيا ما رميتش منها واحده. حتى الكبار اللي فيها خدتهم واقول لكم دلوقتي عملنا بيهم ايه. يعني الكبار اللي فيها وما كانوش كتير، يعني حوالي 20 واحده مثلا كبار فيها بس. الباقي كله اللهم بارك 3 كيلو باميه. والله يا بنات عايزه اقول لكم حاجه كده فوق الجمال بكتير، فوق الوصف حقيقي. تعالوا بقى اقول لكم انا غسلته حلو قوي قوي ورشيت عليه كده على الوش كده. انا فضيته في الحوض كله، يعني قلت لهم كده فضيهم في الحوض واغسلهم حلو قوي قوي، وحطيت على وشهم كده شويه خل. بحيث الخل بيقتل اي بكتيريا، اي ترابه تلوث في مكان المكان معروض في السوق كده، فاهميني. جبت بقى الباميه بعد ما غسلتها حلو قوي قوي، وهبتدي اقطع القمع من تحت ومن فوق. عايزه اقول لكم ان ما كانش في النيه والله ان انا اجيب باميه خالص. انا بحب كده ان انا اشتري حاجتي من السوق. يوم يوم لا، كل يومين اصور معاكم اجزاء واجزاء لا، فاهميني. بس بصراحه يا بنات وانا في السوق لقيت الباميه ال3 كيلو ب100، فده عجبني قوي قوي شكلها بقى. يعني ممكن 3 كيلو ب100 ما يبقوش قد كده شكلا. يكون الباميه الخضراء الناشفه المتفله شويه، لا بصراحه شكلها شدني قوي قوي. مسكت الباميه كده لقيتها طريه وقلبها مليان ما شاء الله. فقلت ليه لا، انا اجيب بقى وابتدي اخزن الباميه. وانا عندي 3 اكياس، يعني اللي هو انا عندي 3 اكياس عملت عليهم 6، فبالنسبه لي كده انا خلاص خزنت الباميه بتاعتي. الباميه خلاص يا بنات هتمشي، يعني ما فاضلهاش كتير لان البسله بدات تطلع. فهتبصوا تلاقي ان الباميه خلاص انقرضت هي كمان، فلا احنا نشيل منها بقى قبل ما تنقرض. اللهم صل على سيدنا محمد. بصوا يا بنات الجمال، حقيقي الباميه حلوه قوي شكلها حلو قوي قوي، فلاحي فلاحي يعني. اللهم بارك. عملت معايا الصينيه المحترمه دي. انا مش ببوخها او مش بسلقها نص سلقه ولا الكلام ده خالص، انا بشيلها زي ما هي. طلعها يا بنات زي ما هي مجمده كده، بحطها في الصلصه بتاعتي او في الاكل بتاعي. بتطلع زي الفل مفيهاش اي مشكله خالص، واسيبها بقى تكمل تسويتها على النار. في ناس بتحب تديها كده نص سلقه، وانا مش عارفه بقى في ناس كده وناس كده، ويعني انا من الناس اللي بتحب تشيلها زي ما هي خضره كده. عايزه اقول لكم والله بتطلع زي الفل جميله جدا. مش اول مره نعمل باميه مع بعض ونشيلها. انا بقالي كده يعني فتره معاكم في اليوتيوب. انتوا عارفين اي حاجه ما بتعجبنيش بقول لكم مش حلوه ما تعملوهاش. اي حاجه حلوه بقول لكم انها حلوه جدا، سواء انا مشترياها سواء انا عاملاها، بقول لكم الحقيقه كامله كامله يا بنات. تمام شلتهم بقى كده. هيعملوا معايا 6 اكياس باميه، وفي طبعا شويه باميه كده كانوا كبار زي ما قلت لكم. دول هخليهم باميه ويكا. بس يعني حاسه كده ان الكيس حلوه قوي وعامله كميه كويسه معايا. فانا بالنسبه لي يعني كده كميه كويسه قوي، يعني ان الكيس محترم الكيس كويس كده. الكيس يعمل طبخه كويسه. طبعا الويكا انا عندي 3 اكياس وده كده الكيس الرابع، ممكن بقى ابقى اجيب منها 2 كيلو اخزنهم برضو بتقعد معايا من السنه للسنه. بطلع واعمل في اي وقت. ويا رب كده فيديو النهارده يكون عجبكم يا بنات. عايزه بقى اسمع رايكم عن فيديو النهارده. عملت لكم الزيتون المخلل بابسط طريقه، والله والله يا بنات بيطلع حلو قوي قوي ولا ممرر ولا في مشكله، ولا لازم تشقيه ولا لازم تنقعيه ولا الكلام ده خالص. حقيقي بجد هتاكلي احلى زيتون مخلل. بس يمشي على التفاصيل كده بالظبط، لا تكتري ملح على الكيلو ولا تقللي ولا نزود ولا نقلل زي ما احنا قايلين كده بالظبط. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لو عجبك الفيديو بقى لايك وشير وتعليق حلو منك. ما تنسيش اختك بدعوه حلوه. اللايك يا بنات، اللايك بيرفع الفيديو. اشوفكم على خير الفيديو الجاي. ما تنسيش اللايك. باي باي يا بنات.